وداع لوع عساه يا حالة الموجوع حروقه ماني طفي ما كان المودع مجبور بفلته خطي مكسور موعي كيف اخفي وداع شبيه الموت فلا الفرحة بجوفها اللي خلقني له المحبوب من حبه بديتي ما توب بضيقتها وصافيها بيني وبين عشراه له حضني المحبة من فتره وبه ما له يجزيها إنه فيني حسرة اللي وش يهديها للأسف هذه أدراه النفس يبغى فيها ليه يفنيها مدام اللي على جوه وأقول اللي تبي سواه وأقول اللي تبي سواه أبي من جد أهواني كل برود خلاني كل برود خلاني العين يا نور العين لشوف توقه الروح يا روح الروح لقاك مشتاقه الروح يا روح الروح لقاك مشتاقه يا شوق يا ليل الليل يا ليل يا شوقي الهون تكفى ملتاع بفراق معشوقي الهون تكفى ملتاع بفراق معشوقي انساه وانسى ذكراه والقاه باحلامي وافوق لكن ملقاه واعيش بوهامي مخنوق مره مخنوق وضيق بانفاسي والحين مشدود اعصابي واصدع في راسي ما فيه راحه مهموم مشغول تفكير. السلام عليكم. حدثت هذه القصة لفتاة عمانية سكنت في عمان. فبدأت القصة عندما تزوج شاب عماني من امرأة أجنبية، حيث ظلت الامرأة على ديانتها المسيحية لكنها ذهبت لتعيش في عمان مع زوجها، وكان الرجل ذا منصب مرموق ومال. المهم أنجبوا أطفال ولكنهم افتقروا التربية. فهذه القصة محزنة لأنها تروي الحقيقة وتروي حقيقة أحد بنات هذا الرجل. فهذه الفتاة كان اسمها ملاك. عاشت ملاك عيشة